حلقات الرد على التطرف الإرهابي في دعواه بأن الأمة الإسلامية قد سلبت عزتها من قبل من خانوا أمانتها في سلاسل شبهاته المتتالية. الحلقة الأولى: أبناء الأمة الإسلامية هم من حيث الأصل من يرفع مكانتها أو يخفضها بإذن الله، وكثير ممن وصفهم التطرف بالأعداء قد فتحوا مؤسساتهم العلمية لتعليم أبناء المسلمين، فزودوهم بالعلوم والمعارف، وفيهم من دافع عن حقوقهم وحرياتهم وقدم الإعانات المجانية لفقرائهم ومرضاهم، كما فتحوا ديارهم لدعاة المسلمين، بل أسهموا في بناء مساجدهم ودعموا مدارسهم ومراكزهم الإسلامية بمنح الأراضي المجانية، وأعفوا مبانيها من الضرائب، ومنحوا المسلمين جنسيات دولهم والإقامة الدائمة فيها، واستضافوا لاجئيهم وأنفقوا عليهم، وبحثوا لهم عن فرص عمل، وشاركوهم مناسباتهم الدينية والاجتماعية، لكنهم حرصوا على ألا يمس دستورهم ولا قانونهم ولا أمنهم، وألا يخل أحد بثقافتهم السائدة، مع اختلاف دولهم في تطبيق ذلك بحسب فلسفة كل دولة. كما أتاحوا للمسلمين المطالبة بخصوصياتهم الإسلامية وفق الدستور والقانون، وطالبوهم بما طالبوا به غيرهم من احترام القرار النهائي المعبر عن وجدانهم الوطني بحسب الصيغة الديمقراطية لكل دولة. وليس لأحد أن يملي على أحد دستورا أو قانونا أو ثقافة معينة، ولا أن يشغب عليهم في ذلك، خاصة وقد دخل الوافد إلى أرضهم ملتزما بما يفرضه شرط الدخول إليها من احترام نظام الدولة، فضلا عن أن يمارس معهم الخيانة التي قبحها الإسلام حتى مع الأعداء المحاربين. ولذا قال تعالى: وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. فلم يقابل الإسلام الخيانة بخيانة، وإنما بين الله سبحانه أنهم في قدرته. وخلق الخيانة من أقبح الأخلاق وأشنعها في دين الإسلام، وقد أجازه التطرف الإرهابي بتأويلاته الفاسدة، فشوهوا به الإسلام عند من لا يعرف حقيقته، وهو ما ضاعف العبء على علماء ودعاة الإسلام في استعادة صورته الحقيقية وترسيخها في أفكار من خطفوا وتأثروا سلبا بتلك الأفعال الهمجية، فربطوا الإسلام بالكراهية والخيانة والقتل والذبح.